بنات راكم ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم راني هندير ان ميلونج بوغ ما للعيد هكذا، حبيت نبارطاجيه معكم. لا كولوراسيون سي مورفوز، انا خيرت مورفوز. واش خيرت في هذا الميلونج؟ خيرت فوالا نيميرو 12 بلون اكسترا هاوليك. هذا ندير تيوب كومبلي فوالا. وكانيت خيرت 12 19 هاوليك. هذا سي دو بلون اكسترا بلاتين بيج. وعلاش خيرت بلون اكسترا بلاتين بيج؟ باش يمدلي ان غوفلي بيج فوالا. وكانيت راني حندير ان كوريكتور ليلا فوالا فيولي هاوليك. هذا ندير فيه قيس حبه حميصه هكذا شويه برك، ما نكترش منه فوالا. هذا وعلاش حبيت نديرو؟ باش ما يخرجليش شعري جون بانان فوالا. الميلونج شنو هو؟ ها فوالا نحكم هاوليك. بلا ما ننسى كانيت شريت بيوبلكس فوالا بروتين. هذا مليح باش بروتيج لي شوفو ميم طون باش ما يتكسرلك شعرك فوالا. باش نبداو نحكمو نيميرو 12 هاوليك البنات. قدامكم نوريكم الميلونج فوالا. هاوليك البنات بلون اكسترا. ندير تيوب كومبلي. والبنات يلفو لاباس تاعكم تكون كلار كيما انا شعري راهو بريسك بلاتين هاوليك البنات. والبنات يجي بلو هو باش ما تخافوش، خاطر كاين يبعثولي قالولي جاني بلو ويجي هكا بلو. فوالا باسكو انا ندير تيوب كومبلي باسكو شعري طويل، واللي شعرها قصير تقدر دير النص. وعلاش نحب مورفوز؟ باسكو فيه سون امال ويساعدني انا لشعري، وميم طون كانيت يخرج اون بيل كولور سي لا فيريتي. حبيت نبارطاجيه معاكم. البنات اللي شعرها فونسي ولا ناتورال شوفو ناتورال يخرج لك ميال، مي ولا حبيتي يخرج لك البلاتين شباب توجور شعرك سوا ديروا له ديكاباج ولا يكون شعرك ديجا كولوري رايح للبلاتين 8 طون 9 طون تقدري ديري هاد الميلونج. واللي شعرها فونسي نو ما ننصحكش بيه فوالا. ميم عنده ريحه شعشبه مليحه فوالا. وحبيت نبارطاجي معكم هذا الميلونج. معرفه تسقسوني لا كولور تاع شعري كيفاش فوالا نوريها لكم فوالا. ها هو تيب. شوفوا البنات هاوليك دير تيب كومبلي. هذه اللي شعرها طويل واللي شعرها قصير دير النص فوالا. وميم طون تلقايه بروشان فوا تلقاي النص اللي خبيتيه فوالا. نروحو دوزيام بواط. هادي سي بون. دوزيام بواط سي 12 19. هذا واش ندير منو شعال؟ ندير منو نص 50 غرام. ندير منو نص هذا البنات فوالا 12 19 ندير منو نص باش تعرفوا هكذا. ولي دير باغ بالونس دير 50 غرام. راني نوري قدامكم باش تشوفوا كلش هاك جديد هاهي. فوالا شوفوا البنات هذا ندير منه نص. ولا بروشان فوا نزيد ندير كي نعاود دوطخ ميلونج ندير به نص اللي قاعد لي. هو ما راهوش في الخساره البنات هاوليك فوالا
سي بون. هاوليك البنات درت، هاوليك درت نص، هاوليك وقعد لي هذا النص. هكذا نوريلكم اون ديتاي باش تعرفوا. هاوليك البنات قعد لي النص، هاوليك هذا درتو قعد النص 50 غرام. فوالا نرجعو في البواطه تاعو. فوالا هاوليك بلا تاعو نرجعو نخبيه. لو موا بروشان ان شاء الله نزيد نشري غير نيميرو 12 ونكمل النص اللي قاعد لي. شوفوا مورفوز ما راكمش في الخساره. شعرها طويل ديريكتومون تشري اون بواط، ولا اللي شعرها قصير دير النص، وفي 12 19 دير الربع. دير هكذا البنات، دير الربع هكذا. سنوريكم بلو بانسو هكذا ديرو. اللي شعرها قصير تاع لي زيبول 12 ديري نص 50 غرام، ولا كي 12 19 ديري ربع توب هكا ما يوصلش للنص. هكذا نعطيكم بلي ديتاي باش ما تغلطوش. انا اللي شعرها طويل واش دير 12 كومبلي توب كومبلي، و 12 19 دير نص، واللي شعرها قصير نيميرو 12 دير نص، و 12 19 دير ربع. هكذا نعطيكم بلي ديتاي باش ما تقولوش ما قلت لكمش. هاك البنات سي بون. ابخي وين نروح كوريكتور ليلا. هاوليك البنات سي لو موف باش تعرفوا. هاوليك ندير 9 حبه حميصه، هذا ما كان بالكم تكثروا منه. شوفوا البنات هاك نديرها فوالا قيس هكذا برك. قيس حبه حميصه. شوفوا البنات لو فيولي هاوليك معاه. فوالا نخبيه مرة نخدم به البنات وقعد لي مازالو جديد. دوكا واش ندير يا اخي لاستيس تاعي واش ندير البنات كي نحكم هكا. هاك الميلونج 12 و 12 19 و كوريكتور موف ليلا. انا مع الاول نقول لكم ما ديروش بالبانسو هكذا كي ديروا الميلونج، نخاف الكوريكتور يلصق لي الداخل. واش ندير نحكم هكذا. شوفوا ندير كوريكتور ونخلطو مع الميلونج. ابخي نكملو بلو بانسو. البنات جامي ديروا صبيغه وديروا معها لوكسيدون، نو توجور نقولكم ديروا الميلونج ابخي باش ديروا لوكسيدون. فوالا هكذا. فوالا هنايا فوالا البنات. دوكا نحكم لو بانسو هاوليك نميلونجي بيان. هاوليك نرجعو لكم اون كريم. نقول لكم كل ما يكون ان ميلونج يلفو تبداو فيه. فوالا ميم كوريكتور يدخل كاع في الصبيغه هذيك، خاطر على بالكم كان ما ديروش ميلونج بيان واش يصرى لكم يخرج لكم دي طاش في شعركم هكذا. شوفوا باش ابخي باش ندير لوكسيدون. فوالا نرجعها لكم اون كريم. هذيك البنات نرجعها لكم اون كريم. جامي ديري كوريكتور ولا ديري ان ميلونج ديريكتومون دير لوكسيدون ديريه على شعرك. يفو توجور نديرو ان ميلونج بيان تولي لكم اون كريم. فوالا البنات هاوليك. دوكا واش ندير لوكسيدون. فوالا البنات هاوك لوكسيدون. ندير لوكسيدون تاع مورفوز. انا يعجبني البنات باسكو ثقيل وكريمو. فوالا لوكسيدون يفو يجي ثقيل، كل ما يجي ثقيل تجي لا كولور شابه مليح كاني تبروتيج كاع الشعر. خفيف انايا ما نحبوش.
انا مورفوز نحب لوكسيدون ديالو ميم الصبيغه ديالو سي لا فيريتي. قبل ما ندير لوكسيدون واش ندير كميه فوالا البنات شوفوا تاع بيوبلكس يغي توجور نقولكم كويير صغيره هاك تاع بروتين. شوفوا البنات هاك نحب نوري قدامكم كلش فوالا هاك البنات. هاك درت اون كويير ا كافي صغيره هاك. ابخي واش ندير ندوبو مع لو ميلونج يدوب تمتم البنات. ها فوالا هكذا باش الشعره ما تتكسرش نحافظ على شعري. الصبيغه ندو لها حقها ماشي تمتم ديرو نو كل حاجه ندو لها حقها باش تمد لكم نتيجه مليحه. هاك البنات راهو داب دوكا مع الاخر نديرو لوكسيدون فوالا. ولوكسيدون كيفاش ديروا البنات ديروا كيما درت انا 100 مل تيوب واحد مع نص تيوب صافي قرعه ونص فوالا. شوفوا البنات شاد ثقيل كيما نتوما ديروا قرعه ونص انا نعرف مرفه نخدم به فوالا فوالا. دوك نشوف هاولك البنات باك حاجه سهله. دوكا ندخل لوكسيدون مع الصبيغه نقول لكم اعطوا الصبيغه بوقتها ماشي ابخي تقولوا واقد الصبيغه ماشي مليحه نو باسكو نتوما تزربوا ولا جو سي با كل حاجه في وقتها وتشوفوا النتيجه مع الاخر. كيما انا نبدا غير بلا غاسين بيسك انا ديجا دايره هاد الميلونج في شعري نبدا في لا غاسين مع الاول ابري لا لونغور نديرها بالمشطه ونقعد اونتر 35 و 40 مينوت حتى 45 مينوت وكل 15 مينوت فوالا نفيريفي شعري. يا اخي ما فاك نمد لكم لي ميلونج ماشي ديرو وخلاص نو شا 15 مينوت فيريفي لا غاسين تاعكم ما تخليوش حتى تولي اورانج نتوما غير تشوفوا لا كولور عجبتكم حاجه الاولانيه اغسلوا فوالا حتى تولي اون كريم. فوالا فوالا البنات شوفوا راني كملت كاع دوك شولات اون كريم فوالا. دوكا نابليكي على شعري قلت لكم نبدا مع الاول بلا غاسين باسكو انا ديجا دايره هاد الميلونج وطلعت لي لا غاسين 2 سنتيمتر. نبدا في لا غاسين فوالا كي نكمل كاع لا غاسين ديالي نقعد كاش 15 مينوت 20 مينوت ومن بعد نكمل لا لونغور كاع تاع شعري نقعد فيها كاين 20 مينوت 25 مينوت اون تو كاع نقعد كاش 35 40 45 ماكسيموم سي 45 فوالا. البنات نبدا ندير لو ميلونج ديالي ان شاء الله يكون عجبتكم البنات والريزولتا ابري